المادة هنا الله يخليها سلعه، مع احترام. لا والله الا بالله انت راك المهم وقيلا انت راك تكون عارف ما بلانش. ما كاين لا plan لا والو، الله يخليها سلعه. يعني المهم حاشا جوادهم. يا بغيتي قاوريه direct صافي تفهمك تفهمها صافي. هذا المسلمات ديالنا، العرب ديالنا، الباكستانيات، الهنود، هادو هي ما تدويش معاهم. هادو شي single mother، يعني هي مسكينه المهم مات لها الراجل وداك الشيء ومازال صغيرة، شي 22 ans ولا 23 ans. mais فاش المهم خلقت في موريال، فاش بقينا كنهضروا المهم كيبقاو عليك في الاول بالدين وبكذا، وانا بغيت الاخلاق، I'm looking for the good manners، كيبقاو عليك فهمتي. وانت كتبقى تتعمق معاهم، كتبقى تشوف الشروط ديال بحال الا ما نعرف كتقلب على بيل جيت تزوج به ولا ما نعرف، كيبقاو يشارجيو فهمتيني. يعني they gonna charge you، يعني كتقول لك لا انا بحال دابا انا ما نخدمش، انت سير خدم. راك عارف بنادم حارق مثلا في الغربة راه خصو يمشي يخدم غير الكاش فهمتي. ودابا تخيل معايا اخي سفيان انه خصك تخلص انت ال bills كاملين، تخلص les factures كاملين بالكاش، وهي اللي خالقه هنايا باغية تبقى جالسة في الدار كتفرج في التلفازه ولا ما نعرف شنو جالسة كدير، جالسة يعني مرتاحة مع راسها في الدار، وانت سير النهار كله سير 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 موت. يعني انا ça me dérange pas انني نخدم، غير فين هي الخدمة ديال الكاش؟ هذا هو السؤال فهمتي. فهمتك. خدمة ديال الكاش.